السلام عليكم بنات، إن شاء الله تكونوا بخير. جيتكم بفيديو جديد حبيت نعرفكم فيه على قناتي، قناة عائشة، اللي رايحين تلقاو فيها كل ما يتعلق بالطبخ والتنظيف. البنات نتمنى تخلوا لي آراءكم في التعليقات، وش تحبوني نقدم لكم في الفيديوهات القادمة. اسكم مهتمين بمجال الطبخ أو مجال تنظيف أو كش ما كاين مجال واحد آخر باه نستمر في تقديمه في الفيديوهات القادمة. ما تنساوش تدعموني في القناة باه تكبر لمتنا، باه تشجعوني باه نستمر في تقديم الأفضل. المهم اليوم جيتكم باه نغير معاكم شرشة غرفة النوم. بعد ما كنت مسحت الغبرة وكنست الأرضية وسيقتها، ما حبيتش نوريكم كلش باه ما يجيناش الفيديو طويل. رايحين نجو للفقرة المفضلة اللي كامل البنات نشتوها، اللي هي تعطير غرفة النوم. وراني نستعمل في هذا المعطر تاع آيا كلين، بزاف بزاف ريحته شابة في جميع الأذواق، ويا ما أحلى قالوا كان يبقى نشارككم فيه كيفاه ننظم درج الكوافيز نتاعي. يمكن تشوفوها حاجة بسيطة، بصح صدقوني تفرق بزاف في الراحة النفسية نتاعنا. أنا قبل كنت كنحب نجبد حاجة نتعب بزاف، باسكو يكون معمر ومخلط ونضيع بزاف وقت. على بيها وليت ديما نحب ننظمهم باه نكون مرتاح. أول حاجة درتها هي فرغت جميع الأدراج، مسحتهم من الغبرة، الأمير استعملته، وبديت نرجع في القش. مش شرط ديروا منظمات غالية، تقدروا بمنظمات بسيطة تكونوا انتم خادمين تنظموا به. أهم حاجة إنه في التنظيم إنه كل صوالح دي مع بعضهم تحطوهم وحدهم. مثلا أدوات الخياطة نحطوهم في منظم وحده، إكسسوارات الشعر نحطوهم في منظم وحدها، إكسسوارات الشعر كامل، إكسسوارات اللي نلبسوهم كيما السوايع البراسليات العلالق نديرو لهم منظم وحدهم، صوالح المكياج نديرو لهم في منظم وحدهم. المهم حتى نكملوا جميع الأدراج، هكذاك نحسوا رواحنا مرتاحين ومنظمين، داركم مرتبة، وحتى نفسيتكم تتحسن. صدقوني ما كانش أحلى من التنظيم والترتيب. المهم البنات، لعجبكم الفيديو ما تنسوناش اللايك والاشتراك في القناة، هذا الشيء يخليني نستمر ونشارككم أكثر. راه كاين مشاهدات ياسر من المشتركين ما كانش، نتمنى كامل ديروا لي اشتراك في القناة. أي المهم تهلا.